هذا الانسان هذا عنده 330، فيها MSB 700، فيها MSB 700. صح، باه انت تريقل الطابلو تاعك واش دير؟ زيد رقد خير باه نفهم الناس. باه تريقل الطابلو تاعك، باه تريقل ال marteau تاعك، مش الطابلو، استغفر الله يا ربي. شوف، لازم تنوض، ها ادخل الميني، ها ادخل الميني، ها وراه هذا تاع ال marteau، ها هو تاع ال marteau، ها يزيد نوضح للجماعة بزاف. ها هو تاع ال marteau، هذا تاع ال marteau، cliquer عليه، هيا من بعد تكليكي عليه activer ال marteau تاعك، ها هو activer ال marteau، زيد l'accélérateur، اضرب ال marteau، ال marteau راه يخرج في 100، تقدر تقول 100 110 بارات ولا 105 بارات، صح؟ ما عليك، كيف ندير؟ اخرج من الطابلو، ما ترقدش في الطابلو داير، اخرج من الطابلو، هاي voilà، اخرج ثاني من السماء، صح؟ ترقد. اروح نوريكم تاع الطابلو تاع ال électrovanne تاع ال marteau. حضر الروجيه يا خويا، بسم الله، اروح له. يا رب ها والله ال clapet تاع ال marteau تاع ال brise-roche. يمكن جماعة يجيو ينقصوا من الريغلاتيرات تاع البومبا هيدروليك، الريغلاتيرات تاع البومبا هيدروليك خاطئ. هاو l'électrovanne ال clapet تاع ال marteau، هو كله هذا مش هو. وش صح كديروا؟ ها 24، افتح ال frein، 22، الله يا ربي، افتح ال frein، هاو ال frein نتاعو، ها مفتوح ال frein، ها دور بصبعك، ها سهلة طول، ها دور بصبعك هكذا، ها جيب 19، ها 19، ها دور، دور، ها دور، دور حتى الاخر يبلوكي. هذه jamais خدمة marteau، ايوا jamais jamais، ها حتى اللي يبلوكي. ها يعني نعطيكم حاجة سهلة طول. ها هو بلوكا، نروحوا la cabine، هاكي شوف، ها خويا اطلع لي ها. ها خويا عاود نوض، قبيلة لقيناها 105 بارات، دركا bon سهلة طول. ها نوض، activer activer activer، هبط، ها صور الجماعة مليح، لا اخرج، ها هبط، ها ادخل الريقله، ها هو ال marteau، activer ال marteau، ها activé، زيد l'accélérateur خويا، دير la sécurité، صح؟ طلع ها اجبد هون، voilà، حط ال marteau، ها هو ال marteau اخويا، دوك بدا يضرب ال marteau، ها باجي نوصلوا للجماعة. ها 160 بار، او 160 بار، شوف 160 بار. ها 160 بار. دركا ال MSB هو يجيه من 150 ل 160. تحب تنقص بال 19 وتفتح، مش تزير. دركا هو مزير ال clapet الاخر، مزير بال 19، دركا 160 بار انت على حساب الضربة تاع ال marteau تاعك، على حساب كل الشيفور وكيفاه، كاين اللي يشتيه rapide، كاين اللي يشتيه ناقص، كاين كل واحد وكيفاه. تحب تنقص ثاني اطلع لفوق، حل او حل ال 19 هذاك برك. كي تحل ال 19 وعجبتك الضربة تاع ال marteau، والله هنا مركلك 150 140، لا 700، 700 راه من 150، من 160، من 150 حتى 160 maximum. وكون عندكم الاخرين يرتحوا راه الغاز ناقص. ومن بعد قبض 24 هذاك وبلوكي تاعك. واخدم ربي يعاونك، وما تلحوش ال régulateur تاع ال pompe hydraulique. حذاري، ال marteau راه ما ينقصش من ال régulateur تاع البومبا.